السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. المسؤولين عن قطاع الصحة في الولايات المتحدة الأمريكية أعادوا فرض ارتداء الكمامات بسبب طبعا حاجة في غاية الأهمية اللي هو انتشار الوباء الرباعي. الوباء الرباعي اللي بيشمل الإنفلونزا، بيشمل الكوفيد، وبيشمل الفيروس البرد التنفسي المخلوي. وعلى فكرة أنا عملت في الشتاء اللي فات فيديو في غاية الأهمية عن فيروس التنفس المخلوي ده، وحابب أكتب لكم الرابط بتاعه إن شاء الله، في غاية الأهمية يعني شارح من الألف إلى الياء بالنسبة لموضوع الفيروس التنفسي المخلوي والنوروفيروس. بيقال في الإحصائيات بتاعتهم إن في 15 مليون حالة إصابة بالوباء الرباعي ده، منهم 30,000 في الشتاء ده، شتاء 24-25، منهم 30,000 حالة وفاة. أما بنبص للأرقام دي في دولة زي الولايات المتحدة الأمريكية، يبقى احنا لازم برضو ناخد الحذر بتاعنا طبعا في المناطق بتاعتنا. الفيروس اللي هو جاي المنتشر في الصين اللي هو ال HMPV ده، ارتفعت برضو أعداد المصابين به في الصين طبعا وفي بعض الدول التانية، والمشكلة ان هي اعراضه بتتشابه مع اعراض الفيروس التنفسي المخلوي ونزلات الانفلونزا العادية ونزلات البرد العادية. المشكلة ان هو بيرجع بينا لذكريات قديمة شوية، اللي هو موضوع الفيروس كورونا اللي هو برضو كان جاي لنا من الصين. يبدو ان الصين يعني بتحب تتحف العالم كل فترة كده بحاجات جميلة يعني. طيب ال HMPV او الفيروس اللي هو الرئوي المنتشر في الصين ده، اعراضه ايه؟ اعراضه يا جماعه ده فيروس، اي فيروس اعراضه بتبقى شبه ثابته تقريبا يعني. بيحصل سيلان في الانف، بيحصل كحه، بيحصل ارتفاع في درجه الحراره، وبيحصل التهاب في الحلق. وفي طبعا احيانا لما بيحصل شويه بيحصل التهابات في الجهاز التنفسي السفلي. التهابات في الجهاز التنفسي السفلي ممكن يحصل التهابات في القصبة الهوائية، ممكن يحصل التهاب رئوي. طبعا ده الموسم بتاعه اللي هو فصل الشتاء ولحد فصل الربيع اللي هو هيجي ان شاء الله بعد الشتاء كده. طيب هو الفيروس ده اللي هو الرئوي المنتشر ال HMPV ده، هل هو فيروس مثلا جديد مثلا ولا حاجة؟ ابدا. الفيروس ده موجود من مدة يعني يقال ان هو كان موجود او اكتشف يعني في هولندا سنة 2001 تقريبا، وكان ممكن يكون كان قبلها كمان، انما يعني البدايات اللي هي الاكتشاف في العصر الحديث كانت 2001. الفيروس يا جماعة بيصيب جميع الفئات العمرية، بس احنا بنهتم ببعض الفئات العمرية او بعض المرضى معينين. اولا الاطفال الرضع دون 6 شهور ولحد مثلا 5 سنين، برضو تبقى العمليه بالنسبه لهم صعبه شويه، بس هم دون 6 شهور بتبقى العمليه قاسيه عليهم شويه. وكبار السن اللي هم بيكونوا فوق 70 سنه كتصنيف منظمه الصحه العالميه اللي هو فوق 70 سنه. وبرضو مرضى الجهاز المناعي وما اكثرهم، يعني مرضى الجهاز المناعي طبعا كتير، اذا كان في مرض جلدي مثلا يصيب الجهاز المناعي، او اذا كان المريض والعياذ بالله مثلا بيتناول كورتيزون مثلا لفتره طويله، ده بيضعف الجهاز المناعي. مرض الداء السكري برضو بيبقى عنده ضعف في الجهاز المناعي. مريض الضغط، ارتفاع ضغط الدم، بيكون عنده برضو ضعف في الجهاز المناعي. عندنا كمان المرضى اللي هم مرضى والعياذ بالله الامراض الخبيثه، واذا كانوا بياخدوا علاج كيماوي او علاج بالاشعاع او علاج بالكبل، كل دول برضو علاج كيماوي، كل دول برضو بيكونوا عندهم ضعف في الجهاز المناعي. فالنوعيه دي من المرضى اللي احنا ذكرناها، طبعا بالاضافه الى المرضى الامراض المزمنه في الجهاز التنفسي، يعني مريض بالربو اصلا هو عنده ربو فلازم يكون حذر جدا. مريض بضيق مزمن في الشعب الهوائيه COPD برضه لازم يكون حذر جدا. مريض بالضرم
لازم يكون حذر جدا في الفترات ديت كلها، وياخد الحيطة بتاعته اللي احنا هنتكلم عنها دلوقتي ان شاء الله. احنا مش بنخوف، احنا بس بنذكر الايه حقائق بالنسبه للمرض اللي هو الحديث كتر عليه يعني، ولازم ناخد احتياطاتنا طبعا عليه كويس جدا. طيب المرض ده بينتقل ازاي؟ بينتقل زيه زي اي فيروس عادي، عن طريق مثلا الكحه، السعال، عن طريق العطس، عن طريق الاتصال المباشر. انا مثلا مريض اهو، وبعدين عطست مثلا على سطح مثلا ولا حاجه زي مكتب، زي اي حاجه، جه بعديه حد وراح جاي لامس المكان دوت اللي انا الرذاذ بتاعي جه عليه. فبرضه ده بنسميه الاتصال المباشر بالاسطح اللي هي الملوثه بالفيروس. طيب ده انتقال اللي هو الفيروس. هل هو بيمثل وباء؟ هو لحد دلوقتي لم يمثل وباء، ولكن زي دايما ما بقول لكم في كل فيديو ان هي الوقايه خير من العلاج. الوقايه يا جماعه فعلا خير من العلاج، دي يعني كلمه فعلا في غايه الاهميه يعني. اول حاجه بتنقل عدوى لاي انسان لاي مرض اللي هي الايد. فاليدين طبعا لازم الواحد يكون غاسل ايديه كويس جدا بالميه والصابون، ويهتم بالغسيل شويه يا جماعه. انا بشوف ناس بتغسل ايديها كده يعني كانه تحصيل حاصل على السريع كده وخلاص. لا، اغسل وتخلل، واغسل الضوافر وتخلل صوابعك في الغسيل، وبطن ايدك وظهر ايدك والحاجات دي كلها. نص دقيقه، نص دقيقه غسلت ايدك كويس بالميه والصابون هتفرق معاك وقايه من امراض كتير جدا جدا جدا. ان احنا مش عارفين احنا لمسنا ايه. انا راجع من عملي، دخلت البيت، اول ما اخش البيت على طول لازم اغسل ايديا. رجعت من المدرسه لازم اخش على طول، ولازم الاباء والامهات يعودوا ولادهم، وهو مش هيتعودوا الولاد الا لو شافوا طبيعي الاب او الام بيعملوا كده. لان انا طلعت ما لقيتش ابويا ولا امي بيغسلوا ايديهم وهم راجعين، ويجي يعلموني فمش هستوعبها كويس يعني. فلازم الاب والام يكونوا قدوه، فيبداوا ان هو بنفسهم، وبالتالي الاولاد بتاعتهم هتاخد نفس المنهج بتاعهم. طيب انا ايديا مثلا، يبقى اول حاجه احنا قلنا الوقايه هنعمل نغسل ايدينا بالميه والصابون كويس جدا جدا. طب انا مثلا في المدرسه او في عملي ومش متاح ليا ان انا اغسل ايديا بالميه والصابون، مفيش ما يمنع ان احنا تكون معانا الوايبس دي او المناديل اللي هي المبلله بالكحول، وانا برضو بستعملها، او ازازه كحول صغيره وبتكون موجوده في جيبي مثلا ولا حاجه وبستعملها، او مع شنطه ابني في المدرسه وبيستعملها، تبقى حاجه اساسيه بالنسبه لي. ما ينفعش ان انا تكون ايديا ملوثه يا جماعه واغسل انفي والمس عينيا والمس انفي ولا بقي مثلا، وايديا ما اتغسلتش كويس يعني بالميه والصابون. برضو موضوع العطس مثلا ولا حاجه، او السعال، على طول مثلا بحط المنديل على المكان. لو انا بعطس مثلا بحطه على انفي وفمي، بيكون بمناديل مش بايديا مثلا ولا حاجه. الا لو بايديا فهضطر ان انا لازم على طول اغسلها كويس جدا بالميه والصابون ومنديل، وبتخلص منه على طول في المكان بتاعه اللي هو المنديل. الاسطح بقى زي ما قلنا، دور الام في البيت ان هي تطهير كل الاسطح اللي هي ممكن عندك المريض موجود في البيت ان هو يكون لمسها واستعملها وكده. فلازم يكون عملية التطهير بتاعة الاسطح دي في غاية الاهمية. اصيب المريض بالعدوى، خلاص يبقى انا لازم اقعد في البيت في الحالة دي، وببدأ في العلاج بتاعي علاجه كعلاج اي فيروس موجود، اللي هو اللي هو الراحة التامة في الفراش. انا لازم اأهل جسمي ان هو يدافع، ده جسم غريب داخل، فانا لازم ادي لجسمي كل الراحة يركز في الدفاع عن الفيروس اللي دخل الجسم. يبقى الراحة التامة، وبشرب سوائل دافية كتير قوي، والحاجات زي الشوربة والحاجات دي كلها. وفي سوائل هنتكلم عنها دلوقتي الحقيقة في غاية الأهمية، وحاجات برضو من اللي هي بتزود المناعة عندي هنتكلم عنها دلوقتي برضو. طيب الفيروس ده ليه تطعيم؟ لحد دلوقتي اللي هو الفيروس ال HMPV لا، لحد دلوقتي
ملوش تطعيم. وهو الحقيقه لو احنا تجنبنا عملنا الوقايه بتاعتنا يعني ممكن بمنتهى البساطه ان احنا نبقى في غنى عن الكلام ده كله. مفيش ما يمنع برضو ان انا داخل بشتغل في مكان متكدس، في بنك، في شركه، في مدرسه، في مستشفى، في الحاجات دي كلها، هو الماسك بتاعي برضو ايه برتديه حمايه ليا. وحتى لو انا مصاب يبقى حمايه للاخرين، ولو انا مش مصاب حمايه ليا من اي حد. انا ما اعرفش جموع الناس اللي هي داخله ديت عباره عن ايه، مثلا حد منهم مصاب، حد منهم سليم، حد منهم كذا، فلازم ان انا امن نفسي طبعا جامد جدا تجاه الاصابه بالعدو. طيب يبقى احنا قلنا الراحه التامه في الفراش، ومشروبات دافيه على قد ما اقدر، تمام. وطبعا قلنا ملوش تطعيم. ليه بقى انا عايز ازود المناعه بتاعت جسمي؟ بمنتهى البساطه، بدل ما اخد ادويه والحاجات دي كلها عشان ازود المناعه، طب ما انا اقدر ادخل المطبخ بتاعي وهطلع من المطبخ ده كنوز، كنوز بمعنى كلمه كنوز، ان هي تقدر تزود لي المناعه بتاعت جسمي. زي ايه؟ عندنا مثلا البطاطا بتاعتنا الجميله دي فيها طبعا نسبه عاليه جدا من ماده البيتا كاروتين. البيتا كاروتين دي بيحولها الجسم لفيتامين ايه بعد كده. وفيتامين ايه ده يا جماعه من اهم العناصر الغذائيه اللي بتقوي الجهاز المناعي بتاعي. برضو الماده دي موجوده في الجزر وموجوده في القرع العسل. يبقى قلنا اول حاجه اللي هي الايه البطاطا. تاني حاجة عندنا في البرتقال، وأسرة بقى البرتقال كلها، اليوستفندي واللارنج والحاجات دي كلها. هو صحيح بيحتوي على نسبة عالية طبعا من فيتامين سي، وفيتامين سي ده احنا عارفين ان هو بيقاوم الفيروسات. الحاجات برضو اللي فيها غنية جدا بفيتامين سي عندي الجوافة. الجوافة دي يا جماعة لو تعرفوا كم وفايدتها جدا بالنسبة لفيتامين سي، طبعا اكتر كمان من البرتقال واليوستفندي والكلام ده كله. الجوافة دي كنز علي بابا الحقيقة يعني. عندنا برضو البروكلي، الخضار اللي هو البروكلي. عندنا الفلفل الرومي ده اللي هو بيتعمل احيانا محشي، ده اللي بيسموه بعض الدول الفلفل القبي، وبكل الوانه بقى، في منه اصفر وفي منه احمر، وفي طبعا اللون الاساسي بتاعه اللي هو اللون الاخضر. يبقى تاني حاجه قلنا البرتقال وكل محتويات اللي هي فيتامين سي زي الجوافه وزي البروكلي وزي عيله البرتقال كلها اليوستفندي وكده. عندنا كمان اللحوم. اللحوم طبعا تحتوي على فيتامين بي، فيتامين بي 12. وطبعا احنا عارفين ان فيتامين بي 12 ده من الحاجات اللي هي بتزود كرات الدم البيضاء، وكرات الدم البيضاء دي هي الجنود اللي هي بتدافع عن الجسم ضد اي فيروس او بكتيريا دخلت الجسم. فبرضه لو امكن ان انا اخد اللحوم يبقى شيء جميل جدا، مفيش مشكله. واللحوم يا جماعه مش بكترتها، لو قطعه بس قد علبه الكبريت 60 جرام كده ولا حاجه بتكفي يعني. عندنا برضو الحبوب الكامله اللي هي ما دخلتش في عمليه تصنيع ولا ضرب في مضارب والحاجات دي كلها، زي الرز البني وزي الشوفان وزي البرغل. دي حاجات غنيه جدا برضو بفيتامين بي 12، اللي احنا زي ما قلنا بيزود كرات الدم البيضاء اللي هي هتدافع عن اي فيروس داخل الجسم. عندنا البقوليات، وبخص بالذكر يعني طبعا عندنا الفاصوليا الناشفه الحمراء، يليها البيضة والعدس. وعندي طبعا البيض يفضل ان هو يكون مسلوق. هنخش على حاجة تانية اللي هي المكسرات كل انواع المكسرات، من اول الفول السوداني بالكاجو باللوز بعين الجمل بالبندق، كل انواع المكسرات دي كلها طبعا فيها فيتامين اي بنسبة عالية. وحتى اللب الابيض واللب السوري ده برضو اللي هو عباد الشمس، ده برضو من الحاجات اللي هي غنيه بفيتامين اي، وده طبعا بيدافع عن الجسم كويس جدا. عندنا برضو الاسماك الدهنيه هم سمك السلمون وسمك التونه وسمك السردين. دي طبعا غنيه جدا بفيتامين دي 3 واللي هو بيقوي الجهاز المناعي.
المناعي بتاعي، وعندي اللي هي الايه غنيه برضو بالاوميجا 3. يبقى كده انا زودت مناعه جسمي في ادوار اللي هي منتشر فيها الفيروسات دي بالمطبخ بتاعي، من غير ما اخد حاجات معينه طبعا ولا اي حاجه. بقوي جهاز المناعي بتاعي من المطبخ بتاعي. اتمنى ان انا اكون وصلت لكم موضوع الاتش ام بي في دوت يعني بصورته الواقعيه، يعني لا مبالغين فيها قوي ولا بنقل من قيمته قوي. ونخلي بالنا، وان شاء الله ربنا رب يحمينا جميعا يا رب ان شاء الله، ويعدي علينا موسم الشتاء وموسم الصيف وكل المواسم بخير وصحة وسلام. اترككم في رعاية الله، واشوفكم في فيديو تاني ان شاء الله. اوعوا تروحوا في حتة تانية.